بقول لك ايه؟ هو ايه لازمه الكتاب ده؟ احنا جايين ناكل ولا جايين كتاب ايه؟ دي القايمه الفن او الكتاب اللي عنده. قلت لي ايه اخترتي؟ الكلام اصلا كان مشقلب وانا هختار اهو. ايه مش بتعرف تقري؟ بعرف اقرا وقت كمان انت العادي، بس انا مش فاهمه يقصدوا ايه بالكلام ده. يعني شوفي تاكلي ايه، تحبي تاكلي ايه؟ اكل بص، عايزه ملوخيه، وعايزه رز بالشعريه، وعايزه مخلل البرنجان. برنجان؟ طب ما تاكلي حاجه احسن تانية. ايه ليه هو الاكل ده وحش؟ لا يعني ما اقصدش اصلا انك تغيري يعني. بس كمان انت هتتعبني معاك ليه بقى؟ شوف انت عايز تاكل ايه وانا هاكل معاك.